اليوم بدنا نسأل البنات إذا بيحبوا الشامي ولا السلاوي. ما بحبهم اثنيناتهم. يلا مريم، شامي ولا سلاوي؟ لا هيدا ولا هيدا. برافو، نحط like لمريم و share subscribe. شامي ولا سلاوي؟ جونغ. برافو. تفح عليك وعليهم. ايه يلا يلا، صلى على النبي. طلع فينا انا عم بحكيك. شامي ولا سلاوي؟ شيرين. شيرين عبد الوهاب. منى، سلاوي ولا الشامي؟ قول صراحة ولا احكي مش صراحة، الصراحة؟ صراحة. اثنيناتهم بيقرفوا. برافو. سلاوي ولا الشامي؟ Ghostly Kisses. بتعرفوا شو؟ إذا صح إنه أنا ما بسمع لولا واحد، بس إذا سلاوي أو شامي بحس بختار سلاوي. ماريا، سلاوي ولا الشامي؟ ولا واحد، بس اذا بنضطر ننقي واحد سلاوي. أول شيء ما تعملوا follow على الانستا لو مريم قالت لكم. عملنا follow على الانستا وعلى كل our accounts على تيك توك وانستا وكل ال social media، وصار عندنا يوتيوب. خلص.